السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وتلاقيكم هذا الفيديو نتوما بصحتكم مهنيين. ما طولتش عليكم يا لالا، ان شاء الله ربي يدومها يا ربي. ولا غير شوفوا كي تكونوا تشجعوا فيا، نشوفكم ديروا لي les j'aime، les commentaires، وشوفوا سبحان الله واحد les commentaires يلحقوني دليل على ال qualité ولا على المستوى تاع الناس اللي تبعني، بلي ناس كيما انا. الحمد لله يا ربي. كي نقول كيما انا معناتها ناس ظريفه، ناس تحب لك الخير، ناس هكا يخلوا لي des commentaires يشجعوني، يدعيوا لي بالشفاء. واحد الناس يعني هما نتوما راكم تشوفوا فيا، والله غير نشكركم من قلبي، الله يعطيكم ويمنيكم. وسبحان الله ربي كيما يقولوا يطيح لنا غير الناس الملاح قدام طريقنا، وعارف نيتنا وعارف انا راني هنا ن partager معاكم بكل حب. ربي عالم راني نبذل فيه جهد، راني زعما شاطرة، دوكا راني وليت deux fois par semaine. الله الله. المهم خليونا commentaire شباب و j'aime bien sûr. نبدا فيديو على بركة الله. فيديو تاع اليوم كي نقول لكم مطرطق مطرطق، شوفي تزابي هنا حكمك، كي نقول لك شوفي نشنشفك تشنشيفه، نضحك معاك برك، بصح والله غير ما تزابيوش، parce que شوفوا اذا من وصفات راح ديروهم في عينيكم، راح كيما نقولوا تحمروا وجهكم بهم. اذا من نقا ولا من التحفيز غير هو، واذا من مشتريات عندكم راح تدوا افكار، هيا تبعوها حتى الاخر. كيما شفتوني نط درت شغلي كيما العاده، نقيت chambre تي، صورت معكم غير شويه، ما حبيتش الفيديو تكون تاع شغل ولا، و juste قباله ندير الفطور تاعي. هنا شوفوا راح ندير soupe تاع فرماج، جربوها حتدعولي، سهلة ماهله. فيها زوج حبات بطاطا كبار، اذا صغار ديري 4 صغار، فيها حبه تاع بصل متوسطه، فيها 3 حبات تاع زروديه، 3 سنينات تاع توم، ديري شوية زيت شوية زبدة في الكوكوطه تاعك وارمي الخضرة، ومن بعد تيك مرقي بماء سخون وديري مكعب تاع جامبو، اذا ما عندكش جامبو ديري شوية فلفل كحل وشوية ملح وخليها طيب. كي طيب لك راح تميكسيها ومن بعد تيك نشوفوا واش راح ديري فيها. هاد la soupe تجيك بزاف بنينه. من جهة واحدة اخرى خليت la soupe طيب وجيت هنا ندير سوفلي، واحد السوفلي يا البنات تاع الحوته. شوفوا واش درت، درت نص كاس تاع حليب وزدت نص كاس تاع ماء، حطيتهم سخنوا شوية يكونوا ملددين دافيين، حلي عينك تسخنيها راهي ما تنجحلكش، راني قلت لك. من بعداتك درت مغرف تاع السكر ومغرف تاع خميره وزوج مغارف تاع فرينه، خلطتهم مليح وخليتهم خمروا هكا 3 دقائق 4 دقائق. من بعد وليت لهم، كي وليت لهم درت لهم نص كاس تاع زيت ومن بعد مغرف ماشي معمره تاع ملح، ودرت حبه تاع بيض وبديت نطم بالفرينه كيما راكم تشوفوا، راكم على عينيكم. سرعت الفيديو شوية parce que جاتني 48 دقيقة، تخيلوا معايا فيديو بزاف طويلة اليوم parce que متنوعة فيها بزاف صوالح. donc راني نطم فيها بالفرينه باش تنجح لك هاد الوصفة اللي ديريها تتلاصق، ما ديريهاش حاكمه روحها. voilà هذا هو السر تاعها. اذا شتا تتلاصق لك بزاف ولا عاوني يديك بالزيت، ديري شوية شوية زيت في يديك وشكليها، حطيها يعني ما تشكليهاش، يعني حطيها وخليها تخمر، ما تمسيهاش ماذا ما تمسيش وخليها تخمر. من بعد عاود جيت لهنا كنت وجدت شكشوكه، شكشوكه تاعي عادي جدا كيما كاع نطيبوها، شكون فينا ما تعرفش شكشوكه؟ بصل طوماطيش الملح الثوم شوية راس الحانوت شوية عكري واسمو واش يقولوا لها يا ربي فلفل الكحل وخلطي. voilà دبلي البصل قبل وبعد تزيدي ارمي له الطوماطيش مع شوية تاع توم شوية طوماطيش تاع الباطا. اذا ما تعرفوش الخطرة جاية ن partager معكم تكتوكه. كي طابت لي وبردت، السر هنايا باش تجينا vrai بنينه ومخالفه، انا نقول لكم مخالفة، درت فيها وحده thon تاع طوماطيش، واحد البنه يا البنات تجيكم بنينه بنينه عسل. ما تكثروش برك الملح في الاول parce que ال thon راكم عارفين بلي مالح. وحطيتها في porte-manger هكاك باش نغسل المقله، en même temps اذا قعدت لي نحطها في ال frigidaire. voilà هنايا شوفوا la soupe تاعي كانت طابت وبردت، جيت هنا ميكسيتها. بعد ما ميكسيتها جبت وحده تاع crème fraîche، وشوفي عصريها مادا ماشي تخلي فيها شوية وترمي، كوني اقتصادية، شوفي للدورو الاخر عصري عصري عصري. المهم درت وحده تاع crème fraîche وبعد ديروا الفرماج. الفرماج اختياري، اذا عندك غودا ديري، اذا عندك كيما هذا berbère ديري، كاع واش عندك فرماج ديري، يعني قد ما درتي لها الفرماج تجيك بنينه. واذا عندك غير شوية فرماج معليش، اصلا ال crème fraîche حتعطيها بنه مخالفة تهبل. راح تجيكم واحد ال soupe، اذا ولادك ما ياكلولكش الخضرة كذا تعطي لهم هاد la soupe ياكلوها لك impossible، بنينه بنينه. راكم تشوفوا القوام تاعها ما راهيش ما يغلي. واش يقولوا الزغلي والما يغلي. لا لا، تجيكم الله الله حتى الضياف ولا بالطبع شدوها عندكم هاد ال soupe تاع فرماج. من بعد ما طابت لي la soupe، رحت درت la plaque تاعي، نقيتها، خليت la soupe على جهه. كانت طلعت لي الخمير اسمها السوفلي تاعي بو شوشيتا. كانت طلعت لي العجينة تاعي، يعني خمرت، عاودت وليت لها. شوفوا يد هنا يد لها، يا حليل الامهات، والله العظيم غير c'est pas facile، mais surtout مع التصوير. mais هذه هي، ربي ان شاء الله هي كما يقولوا يجازينا، هذه هي، يعطينا كما يقولوا في صحتنا، في وليداتنا، في ازواجنا وعائلاتنا، هذه هي. هنا شوفوا بعد ما خمرت، حكمت هذه غازيت هذاك الاخر، نحيت كامل هذاك التخمار اللي كان فيها، حبطته، ومن بعد قسمتها قطع كيما راكم تشوفوا، شكلتهم. اذا عندك ميزان وزني باش يجوا كاع كيف كيف، واذا ما عندكش normal. انا هنا ما وزنتش، ما كانتش نفحت لي نوزن. تاني الناس، كاين ناس بزاف ما يعرفوش يدوروا العجينه. هاي ليكم الطريقه، جيت حان نفتح معاكم direct وبعد قلت ولا غير نوري لكم هاي الطريقة كيفاش تدوري العجينه، même اذا عندك عجينه وخدوخه تستعمليها ولا تاع بريوش ولا، هذه هي الطريقة تجيك هايلة. تاني astuce حبيت نعطيها لخياتي، ياكم خياتي، نوري لكم كاع. شوفوا papier cuisson هذا حيعاونكم بالبزاف. انا راني مقطعه هاد الطول اللي راكم تشوفوا فيه، وكل مرة نخدم به، كي نكمل به ننفضو، نعاود نطويه، نحطوه في القجر، ماشي نرميه، يعني ما نبدروش. لا لا، علاه ما نديرش في ال plan de travail؟ parce que العجينة تلصق لك، حنا العجينة تاعنا راهي vraiment خفيفه. وتاني حاجة يعاونك في الخدمه، من جهة كي تخدمي في النقا، من جهة راكي تخدمي وما تلصقلكش العجينة تاعك. وعاوني روحك بشوية برك تاع فرينه، كشو راكم تشوفوا راني نرشها رشات، ماشي نرجع الفرينة تتحكم ولا نرجعها بيضه، لا لا، غير رشات نعاون في روحي. من بعد جبت الطابع تاعي هذا هكا كيما راكم تشوفوا، درت تشكتشوكه، ما حبيت نديرها لا باللحم لا بالدجاج لا بوالو. اختي تشكتشوكه، تشكتشوكه وحده تاع thon، ما عندكش thon normal استغناي عليه، ما ديريليش سبايب، ما ديريش سبايب. درت كيما شفتوا شوية تاع فرماج، اغلقت عليها، ودوك ندير معاكم الشكل تاع السمكه. خطره على خطره نخلعوهم حبيبتي، خطره على خطره نخلعوهم. اذا ناس دارك اخلعيهم، اذا داركم اخلعيهم، اذا راجلك اخلعيه، اذا راكي حتبعتي اللمجه تاع وليدك اخلعيهم. المهم ما يفهموا والو، كل مرة تخرجي لهم بخرجه، خطره على خطره هكا نشكلوا، نديروا اشكال شابين، نوع. وانا هاد العفسة تاع الحوته نشفى كنت مع بنت عمي، تحياتي ليها يامنا من هاد المنبر، ولا غير كنا صغار وكنا نديروا هذا الشكل، تعلمناه على صغر، نشفى لها. يعني تقريبا كي نقولوا صغار نقولوا 16 سنة، 17 سنه، وكنا ندخلوا نطيبوا. تعرضني هكا انا وخياتي في ال week-end نروحوا دار عمي، وهي تاني خطره هكا في ال week-end يجونا هي وختها. جوزنا ايامات كما يقولوا سبحان الله قبل الزواج، هذوك تاع الصغريتو mais سبحان الله. المهم كيما شفتوا درت لها، نهضر بسلامتي، نهضر بس انا نحكي لكم نتوما خياتي وانا متونسه بيكم، وصح والله راني نهضر معكم من قلبي، والله غير متونسه بكم. لو كان ما جيتش متونسه بكم ما نزيدش نولي نحط deux fois par semaine، كنت نحط خطره في السمانه، mais لقيت روحي نتوحشكم، لقيت روحي نتوحش هذوك les commentaires، لقيت روحي صح متونسه بكم. شوفوا البنات، هنا شوفوا جبت الطابع باش ندير لها الفم تاع وجهها باش تبان، وبالمقص حكمي قطعي العجينة هكاك بلا ما تغرسيها للداخل، فهمتوا؟ بلا ما تقطعيها بزاف للداخل. هنا راني نوريكم، جيت حندير حبه جديدة لقيتها منبله tellement العجينة ناجحه، تجيكم خفيفة ريشه، والله يا البنات ما قعدت ولا حبه ولا حبه ما شاء الله، يعني طاروا طاروا. شوفي on dirait ما كيش تاكلي، surtout كي فيهم تشكتشوكه برك ماشي ثقيلة. ولا هنايا شوفوا درت لهم صفار بيض برك دهنتو بيهم، وجبت زيتون كحل قطعته، ما ديريش بالعلفه تاعو يا خي اختي، حطي هكاك ديري لها العوينات تاعها. وكاين ثلاثة هادو الاولين درت لهم هكا شوية تاع سانوجيتو زرارع، والاخرين خليتهم simples باش تشوفي بلي شكون اللي جاتك خير خدمي كيما هي. وحطيتها على كيما نقولوا درجه حرارة عالية باش يطيبوا لك خفاف، كون ديريهم على درجه خفيفة يتعجنوا لك. donc juste ما شفتها طابت من تحت طفيت وشعلت للفوق، راهم ليه ليه يطيبوا 7 دقائق 8 دقائق طابوا، باش ما تقوليليش خطفتهم لي ال four. هكا نحب نعطيكم كاع الاسرار. هنا جيت حطيت الطابله باش ندخل ندير فيها دوش ما بيدمن، حطيت الطابله تاعي كيما شفتوا، غطيت على هذيك الشلاضه وجدت شليضه، وكانت طاب هنا كان برد، جيت ن partager معاكم نوري لكم. شوفوا النتيجه، بسم الله ما شاء الله. ولا غير كيما نقولوا ça fait plaisir اذا جوك الضياف تحطيهم لهم مع la soupe ولا ديريهم مع الشوربة ولا نتيا وين حبيتي تبعتيهم في ال goûter تاع ولادك. شوفي شوفي، قولي لي واش رايك، قولوا لي بكل صراحة واش رايكم في les commentaires. يا اخي شبهوا للحوته ماشي دجاجه ولا يا اخي صح البنات. حطيتهم لتما وهنا جيت ن partager معاكم هاد le gel douche. شوفوا انا في الانستغرام ن partager بزاف هاد العفايس، gel douche، shampoing، les crèmes، les gommages، نشارك كاع هاد العفايس. mais في اليوتيوب ما على باليش علاش ما ن partager ش معاكم. قلت ولا غير اذا تحبوا هاد المحتوى نولي ن partager معاكم، ما تجوش تقولوا لي برك اشهار اشهار، parce que انا لو كان تكون حاجة ماشي شابه ما ديرلهاش اشهار هكا خياتي. voilà، وحنا قبل ما نجي نوريكم حاجة ولا راني نحطها لكم في لحمي، راني نحطها لكم في يديا، نحطها لكم في وجهي، راني نستعملها ليا انايا، يعني راكم كيما نقولوا يشهد عليا ربي نوريكم غير حاجة شابه. شوفوا هذا ال gel douche اكتشاف تاعي دالي عقلي، وحتى مولا بيتي والله غير عجبو. اول حاجة يرغوي، ماشي لازم ديري كيلو باش يرغوي، يرغوي يرغوي حاله زعما تحبي ديري هذاك الدوش الشباب تعمري baignoire وديري الرغاوي وكلش، هذا هو العنوان المناسب ايتينيا هايل. تاني حاجة الريحة، فيه واحد الريحة يا خياتي يا خياتي ريحته تهبل. ثالث حاجة اقتصادي، على بالي بلي كاع تحبوا حاجة اقتصادية. تخيلوا معايا ب25,000 قرعه قد سخط فيها 600 مليلتر، تخيلوا معايا الله يبارك انواع واشكال، ما تعرفيش واش ديري، ما تعرفيش واش تخيري. هايل. ثالث حاجة، رابع حاجة يرطب، يرطب مكتوبة بلي يرطب، اذا لقيتوه غير شروه. هذه حاجة يعني bon plan تاع صح، ديروا عليه capture، راهو partout، راهو قديم، انا هذا وين découvr يتو. تاني حاجة شوفوا كي كمل الدوش انايا نوري لخياتي انا la méthode تاعي ولا الروتين تاعي. كي نكمل الدوش ندير هذا ديال سواليس. الخطرة اللي فاتت كي كنت مع خالاتي في الانستغرام وريته لهم على الشعر، فهموا بلي ماشي اشهار. شوفوا اول حاجة انا ندير هاد الاحمر قلت لكم تاع الشعر المصبوغ، كي يكون شعري مشمخ ن appliquer ه قبل ما نشف شعري وكلشي، يحمي لكم الشعرة، غني بالزيوت البنات. وثالث حاجة شتو كي يكونوا بناتكم ولا انتي شعرك زعما خبال ما تقدريش تسلكيه بالخف ولا عليك وعلى هاد السيروم. وتاني حاجة البنات اذا زعما شعرك ديري brushing ولا يطير لك يبانو les fourches، شعرك مكسر من les mèches et tout، هذا يبين لك شعرك on dirait درتي له lissage صح صح هايل. même كي تكملي brushing تقدري ديري شوية، اذا لقيتوهم غير شروهم وخيروا على حساب le type de cheveux ديالكم. ومن بعد تيك جبت لكم هنا نوريكم هاد العطر تاع الشعر، هذا الشعر والجسم، هذا تاني découvr يتو غير كيما البنات بزاف هايل تاع ميك، هذا اذا لقيتوه تاني غير شروه. شوفوا tellement عجبني خليته في الكرتونه تاعو، بصح راني نستعمل فيه لشعري. شوفوا الريحة تاعو تاع هاد الوقت، كي تروحوا les cosmétiques شموه يهبل، وديروا حتى في ال corps تاعكم العرايس. راني نعطيكم في les bons plans، قولوا لي في les commentaires est-ce que تحبوا نوريكم واش راني نستعمل شعري، واش راني نستعمل في ال corps تاعي، الوتشي. قولوا لي في les commentaires est-ce que تحبوا ندخلكم هاد العفايس في les routines تاعي كيما الانستغرام. هنا كنت جبت le parfum تاعي تاع Rose Addiction، تخيلوا معايا راهو rupture de stock، ما كاش ريحته ما تسعاش، ما هضرت لكمش عليه كاع هنا. شوفوا هضرت عليه plusieurs fois في الانستغرام، mais نتوما والله ما لحقت، سامحوني كي جيت نهضر لكم عليه لقيتو rupture de stock، تخيلوا معايا. المهم بعد تفحفيحه et tout، شوفوا هاوليك العشاء تاعنا، الحمد لله ربي ان شاء الله كما يقولوا اللهم ادمها علينا نعمه واحفظها من الزوال. طابله بسيطة ما فيها ni لحوم ni شحوم ni الاخر، بصح بالطبع باش كما نقولوا بالشي اللي قدرت عليه حساب صحتي. واعطوني رايكم est-ce que جاو ملاح ولا لا. لا درت service هذا اللي عندي. وهنا صافي قولوا قريب شهر مني صورت هذا الفيديو mais ما حطيتهاش. علاش؟ على خاطر même انا ما placé تش هاد الماعنيت وهاد العفايس اللي شريتهم ما placé تهمش، حبيت حتى نغسل الكوزينة باش ندير معاكم مشتريات، من بعد ندير لكم فيديو تاع جولة في الكوزينة تاعي. اول حاجة كنت commandé ت هاد ال bouilloire تاع سوناشي، عندي شحال وانا حباتو mais لقيتهم غاليين، رحت للجرف رحت partout وين يبيعوا زعما شوية رخيص mais لقيتهم غاليين صراحة. donc درت عاودت تفكرت دار البهجة، راكم تشفاو لها العوام اللي فاتوا كامل كنت نشري غير عليهم، وكاين فترة كنا خدمنا كيف كيف et tout صراحة، هما الجودة هما ال prix الهابط صراحه. ولقيت عندهم باللي عند كلمتهم، par exemple كيقولوا لك هاد العفسة garantie ولا روحي عينيك مغمضين. صرات لي في les aspirateurs تاعي، عيطت لهم وما على بالهم ni انا شوشيتا ni والو، جاو عاودوا بعثوا لي خدموهم لي، يعني شهادة حق الواحد يقولها. كانت خاصني l'hachoir راني تقريبا شهرين ولا اكثر. وهي محروقة تاعي، على بالهم صحاب الانستغرام. donc كومونديت عليهم هذه وما ندمتش. شوفوا كنت تكون ما على بالش شنو ترحيها لك، grave عجبتني. فيها vitesse 1 2 3، بزاف هايلة يا البنات. اذا راكي رايحة عروسه حابة تشري هاد العفايس، ولا دخلتي دار جديده، ولا فسدت لك تاعك، ولا l'hachoir لازم في الطياب يكذب عليك. عجبتني المواس تاعها بزاف قاطعينها. شوفوا حبست الفيديو، عاودت دخلت صفحتهم parce que انا كومونديت كيما نقولوا ب les messages، جبت لكم numéro téléphone، درت لكم عليه capture وجبت لكم الصفحه. donc اذا راكم intéressés هادو هما، نخلي لكم تاني في التعليق الاول le lien تاع صفحتهم تاع الانستغرام. donc اللي تحب تكوموندي وين ما كنتي يبعثوا لك rapide، وعندهم ال garantie في كلش ما شاء الله. voilà donc les prix تاعهم هايلين. كانت خاصني هذه شيتا في الجرف الثاني وقيلا سقمت لي غير 240 ولا، par contre partout نلقاها 280 290. عندها شحال في خاطري نشريها في ال rose. اختي صراحة قالت لي خبيها الرمضان اذا كنا من الحيين ان شاء الله، وما على باليش. après في الكوزينة كي ندير لكم جولات تشوفوا كيفاش جات واعطوني رايكم. انا عندي في noir، donc اذا راكي حابة تشريهم وكي مترددة نقول لك ما تندميش، شي برك la qualité الشابه. خاوت ال noir تاعي راكم تعرفوهم، انا نخدم غير بهم، استغنيت على كلش وفيهم كلش. يعني اذا راكي رايحة تاني عروسه، اذا علاش نقول لكم اذا كي عروسه، كي كنت مخطوبه تشفاو لي عرفتوني بالجهاز، كنت نخطف البنات، surtout كي نلقى عفايس برومو عفسه. ما عنديش العقلية تاع هو يجيب كلش كذا، حاجة تعجبني نلقاها cute تنفعني وقادرة عليها، يعني في مقدوري ماشي فوق مقدوري نشريها. هنا شوفوا لقيت هاد واسمو ال moule هايل، طيبت به معاكم كيكة غير ب50,000، دايرينو برومو تاني، شيتو تاني من الجرف. هادي شيتها 45,000. شوفوا لاني نتفكر الاسعار راني نعطيكم، ما هني كتبت لكم في العنوان ولا غير نعطيكم الاسعار. الحباليتو انا tout le temps لازم نبدلهم، donc كانوا خاصيني شيت حبال تاع الدوش، وهادو داو لي عقلي، هادو عندي شحال وانا حبتهم. C'est des tapis تاع salle de bain ولا حاشاكم toilette، mais beaucoup plus انا شريتهم salle de bain، في زوج salle de bain، parce que علاش يمتصوا الماء. donc اذا دوشتي بناتك كذا، الزوج اذا كان يزرزق لك جاك ما على باليش ضيف، يرفدوا لك الماء. شوفوا عاودت وليت الالبوم تاعي نحوس لكم على le prix، نسيت واني حطيت لكم capture، راهم من le 1er سبتمبر ملي شريتهم، نسيت le prix سامحوني. فيهم les couleurs. شريت هذيك toile cirée كنت حبيتها بزاف ال clair باش ندير لكم الديكور الجديد تاع تشوفوا الكوزينة تاعي avant après. شريت هذيك اللي ترفد المواس ب20,000، هذه دير 25,000 هايله، ديروا فيها روايحكم زعما les produits cosmétiques تاعكم تحطوهم في الدوش تاعكم، ديريها سله تستفي فيها حوايجك، هايلة هايلة صراحة بزاف عجبوني. De toute façon راهي تمشي الفيديو راكم تشوفوا. حبيت قبل ما تخلص الفيديو نشكر بزاف ام جواد، كنت حابة نشكرها في بداية الفيديو، ما فهمتش كيف فاتتني هكا، mais حبيت نقولها يا الغالية ربي يحفظك وربي يعطيك في وليداتك والزوج تاعك وداركم، انسانه قمه. روحوا شوفوا قناتها، واقفة معايا بقوة يا البنات، والله غير كي نفشل هي قوتي كما نقولوا، ربي بعثها لي شغل صح صح، معرفتها كنز، نشكرها من قلب قلبي. روحوا كامل دعموها ابونيوها قولوا لها جيناك من عند شوشيتا. وهنا كنت ختمت معكم النهار بالشتيوه، ان شاء الله اللهم صيب بالنافع، ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو تاع اليوم. قالي غير لكم سلام.